Быть хочу лишь с тобой, секунды до вечности и назад. Быть хочу лишь с тобой, в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь в дальние дали с собой. Заветная ты, единственная моя заветная. Без тебя единственная моя. Без тебя травы хлопятся, будто молятся. Я склоняюсь перед тобой, будто молятся. Я склоняюсь перед судьбой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. أكيم خبر أولغا أنه خطف أخوها إيليا وهدد أنه رح يقتله إذا ما أعلنت قدام كل الناس أنه أكيم صار خطيبها. أولغا مجبورة توافق على طلباته. غلاديش قرر يساعد ألتان يهرب من غولي خان. غولي خان للمرة الثانية بيخطف ماريسا، ومصطفى بيشوف ماريسا معه بعد ما جابها على مقر السفارة. غلاديش بيرجع ألتان لعند غلاديفيا. يورمالاي بيكتشف مين الخاين اللي بالفندق وبيخبر الشباب. اوعك تطلعي صوت. فاسيلي، انت شو عم تعمل عنا؟ بشكورت بيك سمح لي اجي مع اولاد الزيارة، وبنفس الوقت عطاني مهمة بطلب من آيغول. ما نسيتي صديقتك ما هيك؟ أكيد لا. مصطفى بيك وباشكورت بيك تواصلوا وقرروا انه يصيروا عيلة واحدة. آيغول هي ناوية تتجوز غولي خان؟ ايه هي الفكرة مطروحة، بس في كتير أسئلة براسها. مفكرينك ميتة بدون ما يعرفوا شو القصة. شو اللي بيعرفوه؟ غولي خان خبر الكل انك ميتة، وهذا الشيء بيعني انه هو حر ومانو مرتبط بمرأة. وبلشوا يحضروا للعرس، بس اجا خبر لباشكورت بيك انك عايش وحامل بطفل، وغولي خان بده يلاقيكي ويقتلك عن جد. معناها كان في محاولة من الأول؟ جرب يقتلك؟ ايه معناها صحيح الحكي. ايه صحيح، هو حابب وحدة روسية، حتى حاول انه يخطفها بس ما زبطت معه القصة. العمى شو واطي، بس كان مع غولي خان هلا. بعرف هلأ شفتها. اسمع منيح فاسيلي، بدي اخذ حقي من هالحقير. ايه بعرف، لهيك انت قررتي تجي على القصر مرة تانية. اسمعي سليخة، مثل ما انا قدرت لاقيكي، معناها اكيد ممكن حدا يقدر يلاقيكي غيري، لهيك لازم تهربي من هذا المكان، وكل شيء قلتيه رح اقوله لباشكورت بيك. اذا بدي اياكي وين بقدر لاقيكي؟ كونستانتينوف، ببيت الست أولغا سافيلفنا، هي كتير معروفة هنيك وبسهولة فيك تلاقيها، بس انتبه ما حدا يعرف مكاني. لا تخافي ابدا، انت لازم تمشي. امشي زليخة، روحي. ماريسا، بتحبي تروحي على تركيا؟ لا. أنا بظبط لك الأمور وبأمن لك أحلى حياة. شو بدي أعمل هنيك؟ عندي قصر كتير مهم على مساحة كتير كبيرة، وهذا المكان بده 6 بيت. بتحبي تكوني هاي الست؟ وبدك تلبسني حجاب مو؟ انت اخذي فكرة كتير غلط عن بلدنا. بتركيا في كتير حداثة وتطور، والحجاب بيلبسوه حسب الرغبة، ما في شيء إجباري. أنا مو حابة أروح، عندي بيت كتير دافي هون وبيكفيني. يا ترى بتعرفي إني وريث السلطة؟
وأنا شو دخلني؟ ما فهمت. بيوم من الأيام حأحكم هي الدولة، وإذا أنت بتوافقي حتكوني زوجتي. مو مهم الموضوع بالنسبة إلي. ما بحلم إني أكون سلطانة، وحالياً أنا ما عندي إلا رغبة واحدة. شو هي؟ حابة أرجع بأسرع وقت على الضيعة بطلب لك العرباية؟ فوراً، لأني كتير نعسانة وبدي لحق أوصل ونام. بس هذا القصر فيه 100 غرفة لخدمتك. مو مهم، أنا بدي أرجع فوراً على بيتي. ابني البطل، تفضل. انت لازم تروح على الكنيسة يا ابني. مشان شو؟ كيف مشان شو؟ ليسامحك الرب على غلطك اللي بدون قصد. لأنه مثل ما قلت لك أنت متعمد بالكنيسة. وعشو بدي الرب يسامحني؟ أنا ماني عامل شي، وما بظن إنه في أي غلط ارتكبته. حكيك مو صحيح. تعرف شو؟ كل يوم بعيشه الإنسان وهو عايش بغير دين، روحه بتتعذب وما بيرتاح بحياته. طيب أنا معك، بس ما بظن إنه في داعي. الأمور واضحة ابني، ما بدها نقاش. لو سمحتي لا تضغطي علي. قلت لك أنا ما غلطت بحق حدا، ويمكن أساساً ما طول هون. شلون ما رح تطول؟ ابني مو مهم تروح على الكنيسة، خلص مثل ما بدك، مو مشكلة. وهذا الموضوع خلص انساه من أصله. خالك لاديفيا، خالك لاديفيا. أهلين. ديمتري. ديمتري، انت امتى طلعت من السجن؟ هو امبارح اجا، بس عم بيقول بده يروح مرة تانية. لوين رح يروح؟ شو صاير معك؟ فيك تسألي إله. جبتي قمح اليوم مشان تطحنيه ولا لا؟ ايه جبت معي شوي. طيب لوين بدك تروح؟ لمكان بعيد من هون؟ رح تطول؟ لسه ما فكرت بالموضوع، ومثل ما بيقولوا منعيش كل يوم بيومه. لوين رايح؟ لسه ما أكلت شي ابني. أنا شبعت يسلموا. ليش ساوى هيك؟ هو ما بده يحكي معي مزبوط؟ لا تفسري على كيفك. عن جد شي بيزعل، لا ضحك بوشي ولا حتى ابتسم. يمكن السجن عمل فيه هيك. أعطيه وقته، وبعد فترة بتلاقيه رجع مثل قبل، بيرجع لطيف وبيضحك بوشك. بتمنى. ماريسا، وين كنت امبارح؟ اجيت لهون وما لقيتك. شو مسجلة باسمك لخبرك كل تحركاتي؟ نسيانة انه انا بكون اخوكي؟ كنت عاملة زيارة. عند مين؟ دعوني الأتراك لعندهم على القصر. أنا قضيت الليلة بضيافتهم. شو؟ مين كل عليك عم تحكي؟ لك هاد كان رح يخطفك. ايه صحيح كان رح يخطفني، بس أنا إلي غاية. هو قضى كل الليل عم بيتغزل بتركيا ويحكي لي عنها، حكى لي عن بيته الكبير والخدم اللي موجودين عنده بالقصر، وأنا خليته يحكي ويسترسل مشان يفكرني بنت هبلة وغبية، وهيك انتقامي بيكون أسهل. بلاها هالتصرفات.
هو وسخ ايه، بس الانتقام مو هيك. في شغلات ما بيصير ننساها. انت متخيلة شو ممكن يصير إذا هذا الزلمة انقتل؟ شو؟ تعلق الحرب يعني؟ إذا بس حرب هينة. وأنا شو دخلني؟ يعلقوا. فكري منيح، اسمعيني. فكري قبل ما تتصرفي. الدلال هو اللي نزعك، كان لازم أربيكي مزبوط. بتعرف أنا كنت عم فكر فيك ديمتري. تتذكر هداك اليوم يلي كانوا رح يقطعوا لك راسك بالسيف؟ منيح إني كنت موجودة بهداك الوقت. بس لا عاد تعيديها مرة تانية. كيف ما عيدة؟ كانوا بدهم يقتلوك، شو بدك ياني وقف واتفرج؟ عار على الانكشاري انه تدافع عنه مرة وتحاول تحميه. الموت أحسن بالنسبة إلكن؟ اكيد احسن. إيه بس أنت بوقتها ما كان معك سلاح، وبالأصول ما بيصير تقتل واحد ما معه سلاح، لهيك أنا تدخلت. ما رح تفهميني. ليش حتى ما أفهمك؟ اشرح لي وأكيد رح أفهم قصدك. ديمتري، أنا كانت غايتي ساعدك، وليكك هلأ مع أمك بالمطحنة وعم تساعدها بالشغل. نحن عم مفترق طرق وما بنعرف شو الأحسن، الحياة أو الموت. لا تأخذيني، أنا أحيانا كلامي مو مفهوم، لا للعالم اللي بيفهموا علي، وأنا غريب بيناتكم. شو هالحكي اللي عم تقوله؟ وأنا شو لكن؟ طيب وخالتي كلاديفيا، أنت مو غريب عنا. أول عن آخر رح روح على تركيا ما هيك؟ بس بالأول لازم جمع مصاري لسافر. طيب وأمك رح تضل لحالها هون؟ اللي عم تستناك كم سنة؟ ما رح كون ابن منيح، أحسن إنها تضل بدوني. لا تسافر لو سمحت. قولي شو بدك مني. شوف، خدني معك لوين ما بتروح، خلينا نسافر مع بعض. أنا رح كون مطيعة إلك، ورح أطبخ لك وأغسل لك. وشو رح تكون صفتك؟ مرتي؟ هذا الشيء مستحيل. أنا ما بقدر أعمل عيلة. لا تاكلي هم من هلأ. أنا هلأ مو ناوي سافر، لسه ما قررت. وكيف صار هيك؟ لسه امبارح دفعت لك وصدقت كلامك. ما توقعت هالشي. قلت لك كل شي حكوه على الطاولة، ما توقعتهم يغيروا الخطة. إذا هذا اللي حكوا لك، ليش غيروا الخطة؟ بناء على كلامك الطريق الرئيسي ما لازم يكون في حرس. ما بعرف شو اللي صار، يمكن بآخر لحظة غيروا رأيهم. أنا سمعتهم كانوا عم يتفقوا يتخبوا بالحرش عند الطريق اللي حوالين البلد. انتبه منيح، إذا بتصير غلطة تانية مثل هي رح أوقف كل التعاون بيناتنا. شو هالمصيبة هي؟ انتو هيك رح تدمرونا. شو اللي صار؟ ليش هيك عم تعملوا فينا؟ لك حرام عليكن. تفضلي شوفي، العقد كتير واضح. زوجك ساحب قرض كتير كبير أخده من السيد أكيم، والسيد أكيم بده مصرياته لأنه زوجك ما التزم بالدفع لهالزلمة ومن حقه يشتكي عليه. فعلا هو تأخر، وأنا من طيبة قلبي دينته وصبرت عليه وما طلبته بشي، بس ما عاد فيني انطر. شو؟ مو عيب عليك تحكي هالحكي ونحن بيناتنا اتفاق؟ كنت وعدنا انك تمدد مهلة التسديد، هلا هيك عم تحكي لانه ما تزوجت بنتي يا اكيم، ما هيك؟ خلص اسكتي. ليش لساتك خايف؟ كان فيك تمدد المهلة بس لحتى نجمع لك المصاري. ما قدرت، داري ألكسيفنا مو بإيدي. وقت دينتكن المصاري كان في اتفاق وانتو أخليتوا فيه، وأنا من حقي طالب، صح حكي؟ سيد إيفان، بناء على العقد لازم صادر أملاكك لصالح الدائن أو بتدفع له المصاري، وهي الشروط انتم متفقين عليها من قبل.
قولوا لي كيف بتحبوا اتصرف؟ اعذرني إيفان بروخوفيتش، لازم تنفذ القانون. اعمل المناسب حضرة المحقق. يا إلهي، وين العدالة بأنه واحد مثل هذا يدمرنا؟ قلت لك، خبرتك أنه رح يعمل فينا هيك. أنا كنت متوقعة. وهلأ نحن وين بدنا نروح أمي؟ كيف يعني لوين ليديا؟ رح نسكن بالطريق، رح نصير نشحد مشان أبوكي يرتاح اسكتوا وينبسط. انتوا التنتين، ما بدي اسمع اصواتكم. تسمحوا لي اتطفل عليكم؟ ممكن نفهم شو عم يصير هون يا حضرة المحقق؟ أكيد. بدهم يخلصونا أملاكنا لأنه غلطنا وتدينا منه مصاري لنفتح الفندق. صحيح، هن تدينوا مصاري وعملنا عقد وحددنا موعد السداد. اسمح لي اقرا. اتفقنا على هي المدة بالتراضي وهن موافقين، واليوم انتهت المدة. وهلأ تسمحوا لحضرة المحقق يسجل أملاكم باسمي، وهذا القانون مو بس بروسيا، حتى بتركيا هيك بيعملوا. أنا ما بعرف شو القوانين بتركيا، بس أنا بدي خلص شغلي وارجع على دوامي. شو هاد؟ بدك تعطيني مصاري؟ تفضل، هي المصاري. ما فهمت شو اللي عم تعمله؟ معقول تسدد الدين عنهم من مالك الخاص؟ من هاللحظة أنت ما إلك عنده شيء. شكراً كتير، أنت أنقذت حياتنا. بنتي ليديا، أربي واشكري هالرجال، أربي. شكراً لك. لا استنوا، أنا مو موافق لأنه المدة انتهت. شوف شغلك يا محقق، سجل الأملاك. أنا بدي يصير الفندق باسمي، لا تضحكوا علي، مو هيك اتفقنا. شيء ممنوع ومو قانوني. المدة المحددة بتنتهي اليوم، بس مو بهي الساعة. يا خود المصاري يا أما ما بيطلع لك أي شيء. شو؟ سيد أكيم لوين رايح؟ لو سمحت خود مصرياتك. ما بدي أخذ شيء، خلصني اطلع، بدي أمشي. أكيم. روح. شكراً إلك، نحن بنشكرك من كل قلبنا. أنت أنقذت حياتنا. ما في داعي تشكروني. أنا لما أشوف أصدقائي واقعين بمصيبة أكيد ما رح أوقف أتفرج عليهم، وإيفان واحد من أصدقائي. على البيت، يلا بدي إياك بكلمتين على جنب. ليديا، رح ضل ادعي لك كل عمري. بس شو السبب اللي خلاك تعمل هيك؟ هلا أنت مديون لإلي. ما في مدة محددة والعقد بيلزمك بشي، بس ناطر تعوضني. عم تفهمني؟ فاسيلي، مبسوط إني شفت حضرتك بخير. وأنا مبسوط بشوفتك. طلبتك لأعرف كل التفاصيل عن صحة معلمك. قل لي شو أخباره؟ الحمد لله يا بيك، بشكرت بيك، صحته كتير منيحة. ويقول كتير منيحة ومبسوطة إنكم رح تتزوجوا، وطلبت مني بس شوفك بلغك سلامة. شكرا لك. لولا هالظروف كنت رجعت. شو اجيت تساوي هون؟ وليش جايب معك أولادك؟ ايه مزبوط، أنا اجيت مع أولادي، كنت حابب يشوفوا بلدهم. جيبهم لعندي لحتى شوفهم. قولي خان بيك، أنا بتمنى إنك تفهمني صح، نحن خدم بسيطين عندكم، وما بظن من حالنا إنه نلبككم فينا. فاسيلي، شو هالحكي السخيف هاد؟ أنا بعرف أولادك من وقت كنت بتركيا. أوسيب ورومان. صحيح، شرف كبير لأولادي إنهم يعرفوك عن قرب. أنت ما بتتخيل السعادة اللي بحس فيها لما يجيني ضيوف من تركيا، لأني بشم ريحة بلدي. لهيك أبداً ما بحس بتقل من الضيوف. عم بستناكن اليوم المساء. تأمر، رح نجي. هاي أنا استني. أهلين أكسان. أهلين فيكي. كأنك كنتي بالمطحنة، ما هيك؟ إيه، رحت أطحن شوية حبوب، مو بقيان عنا خبز، لهيك طلعت من بكير. إيه، وليش مبين عليكي زعلانة؟ شكلهم الحبوب ما عم ينطحنوا منيح. احكي لي شو القصة؟ ديمتري كان هنيك.
التركي نفسه؟ مو على أساس بالسجن؟ هو طلع براءة، وأنا مبسوطة مع أنه ما تطلع فيني أبداً. ما بعرف ليش ما فينا نتحكم بقلوبنا. عن جد ما بعرف شو بدي ساوي، بحبه من قلبي. المهم ما تبكي كتير. طلعي قديش عنا شباب حلوين هون. معقول ولا واحد عاجبك؟ شو ساوي إذا هو يلي عاجبني؟ حبه مزروع جوات قلبي، صدقيني مو مجرد إعجاب. مبين عليكي غرقانة يا بنت. هو ناوي يروح على تركيا، بده يرجع لحياة الانكشاريين. أنا طلبت منه ياخدني معه بس صار يضحك علي. تعرفي شو؟ ما رح استسلم بنوم. بدي روح كل يوم على المطحنة وبدي ضل قدام عيونه. ممكن ساعتها يفهم إنه هو بحاجة حبي ويتقبلني. انتبهي ما تضيعي وقتك على الفاضي. لا اطمني، رح يكون عوضي عن هالعذاب إنه يحبني، وهذا الشي رح أوصل له ورح تشوفي بعيونك. بكرة بذكرك. روحي بشوف. انتبهي على حالك. اهلا بحرس الحدود. انتوا جايين تاكلوا عندي؟ اعطوني لحظه وحده بس. رح نادي لمرتي تجهز الاكل. داريا الكسيفنا. ليش عم تضربوني يا اخواتي؟ ليش عم تضربوني؟ شو اللي عم بيصير هون؟ شو صاير يا رجال؟ إيفان؟ بتعرفي إنه زوجك خاين؟ يا رجال ارحموني، حرام عليكم. زوجك خاننا يا مدام. فهموني. وقفوا بعد هيك عن أبي بعد. اطلع لبرا لا تقرب عليه. مين اللي باعنا للأتراك؟ احكي، قل لي ليش بعتنا، فهمني، احكي. حرام عليك، اتركوا تفرضوا هالحكي صح، ما لازم تتأكدوا. انتوا حراس وعندكم شرف وما بتتسرعوا بهيك شغلات. بترجاكم اهدوا شوي وفهموا شو اللي ما صار. في داعي نتأكد من شيء. أرخيب البارودة. يا شباب روقوا، بترجاكم. طلعوا النسوان لبرا. بترجاكم. تعي معي. بترجاكم إيفان. لبرا. قلت طلعوا النسوان لبرا. إيفان روح الحقيقة لو سمحت. بترجاكم. يا اخواتي سامحوني، انا غلطت بحقكم. ايه انا خبرت الاتراك، كان علي ديون وبحاجه مصاري. صدقني انا ما كان عندي خيار تاني. بترجاكم سامحوني. بعتنا من شان المصاري يا واطي. وقف، استنى يا جوا. لا تقتلوا، رح ناخده للشرطة. وليش الشرطة؟ نحن منحل الموضوع. الإعدام مو شغلتنا، شغلة السلطات العليا. السلطات العليا؟ ليش نحن شو وضعنا؟ شباب المحكمة الميدانية مو من حقنا. قائدنا فيودور ما رح يقبل بهالحكي. لا أكيد رح يقبل. خلوا الزعيم هو اللي يقرر هذا الشيء. ماشي، انت كتير محظوظ. رح نسأل فيودور شو نعمل فيك. وقف على حالك. إجنات بركي سامحوا، بكون عملته ونفد. ما رح يتركوا. ميرون معك حبل؟ ايه معي. ربطه ايديك لورا ظهرك. على نزل ايديك. جيبوا له ثياب بسرعة. انت عم تقولي لي انه هو رجع على المطحنة؟ ايه، وأنا رح تجن عليه. عم تحوم كل الوقت حواليه مثل الفراشة. بس زعلانة لأنه هو مو عاطية وش، وقال ما بتهمه أبداً. بس مقتنعة إنه رح يجي يوم ويحبها. أنا عن جد زعلانة عليها. وأنا كمان شفقانة عليها، وأكيد بس تشوفه ميت قدامها تذبح حالها وراه. ماريسا شو هالحكي السخيف هاد؟ مو قلتي إنك ما رح تنتقمي منه؟ بعدين هو شو ذنبه إنه الزعران خطفه؟ هيك كنت مفكرة، بس واضح أني طلعت غلطانة. أكيم راح لعنده زيارة، معناتها هو معهم. ايه، وأنا انصدمت مثلك كمان. هو زاره معقول؟ شكرا لأنك خبرتيني إنه هو بالمطحنة. هيك رح ألاقيه بسهولة. أنا لهلأ ما عم أفهم، أنتي بتحبيه ولا بتكرهيه لهالرجال؟ شعورين بنفس الوقت. ماريسا افتحي البوابة يلا. ست داريا، الطابق الخامس فاضي، نزلوا الزباين.
أخذوا زوجي. ما بعرف شو رح يصير فينا لحالنا. نحن صفينا هون نسوان قاعدين لحالهم بعاد عن كل شي. لو بتضلك يا يورمالاي وبتعيش معنا هون. داريا أليكسيفنا، أنا الفندق فيه غرف كتير ووجودك معنا ما رح يضايقنا. ماما لا تقلقي، نحن مو لحالنا، الخدم موجودين معنا. الخدم شو بدهم يعملوا لنا؟ هنن بس بيطيعوا الأوامر، ما بيعملوا أكتر من هيك. نحن بحاجة لحماية رجال. داريا أليكسيفنا، ليديا إيفانيفنا، سامحوني لو سمحتوا بس ما رح أقدر ضل هون. رح ساعدكم بكل شي بقدر عليه، وبوعدكم إنه رح أجي زوركم كل ما صح لي. احترامي لكم. ليش ما وقفتي معي بحكي؟ متأكدة إنه يورمالاي كان ناطر منك كلمة ليبقى. طبعك غريب ماما، هنن كانوا بدهم يقتلوا أبي قدام عيوننا، وأنتي عم تفكري بواحد تافه مثل يورمالاي؟ واحد تافه؟ أنا عم فكر باللي وصلنا له، عم فكر بأبوكي يلي مسكوه واللي ممكن يقتلوه، وبنصيبك يلي معلق بين السما والأرض ولسه ما إجا. أنتي ما عم تفهمي؟ بلا فهمانة ماما، واكتشفت انه يورمالاي ما كان جاي ليظبط علاقته معي، هو اجا مشان شي تاني وكل شي صار واضح. ليديا انت عمية وما بتشوفي. لا ماما ماني عمية، هو اجا مشان يتجسس على بابا كل هالوقت. هن كانوا عم يدوروا على الخاين يلي عم يوصل اخبارهم للاتراك، وبعتوا يورمالاي لعنا. ليديا. مينا، انا هون انسه ليديا. جهز العرباية فورا. تكرم عينك. لوين رايحة ليديا؟ أنا هلأ لازم روح على مقر السفير التركي. هو قررت تتخبى آخر شي؟ بس ما رح تهرب مني، رح تتحاسب على كل شي صار. أنا ما عم بفهم أنت شو بدك. حتى أخوك قال لك أنا ما إلي ذنب، كله صدقني إلا أنت. حكيم ليش كان عندك بالسجن؟ من وين بتعرفه؟ هو اللي إجا، أنا ما بعت له. كيف يعني ما بتعرفه؟ أول مرة بحياتي بشوفه وعرض علي شغل، لو بعرفه كنت قبلت بالعرض. إيه أنا بعرف شو هو هالشغل، هو بيكون زعيم العصابة يلي خطفتني، وانت يلي ساعدته بخطفي. اعترف يلا يلا جاوبني، انت ليش ساكت؟ حطي الفاس من ايدك. انت شو بدك ماريسا؟ شو اللي جابك لعنا؟ شو بدك من ابني؟ ابنك خاين وبعني للاتراك. انت معصبة وما بدك تفهمي شو السيرة. فهميني كيف بده يبيعك للاتراك. اذا انا لقيته ملحوش بالارض ونص ميت، لو كان متفق معهم ما كانوا ضربوه لفقد الوعي. هو بسببك سجنوه، انت لحق يبيعك. روحي بقى واتركينا بحالنا. ليش ساكت؟ قول شي يهديني. روحي من وشي، أنا ماني قدران شوفك. مو لأنك حاولتي تقتليني، لأنك مو مصدقتيني. يا ريت تنسيه وتتركيه بحاله. انت كسرتيه وكسرتي له قلبه. ما بتلزمه وحده مثلك، ما بتصدقه ابدا. ما رح يلاقي ولا وحده، ولا رح اسمح له يرتاح. ما رح يكون مبسوط مع وحده غيري. اسمع مني وانساها يا ابني، هاي البنت مو منيحة. الرب حماك منا وبعدك عنا يا روحي.
هي ما سيئة أبدا، هي مقهورة مني مو أكتر. عم تعدي على الفاضي أولغا سافيليفنا. يعني بالنهاية هذا الشيء رح يصير بيناتنا لأنك كتير بتحبيه لأخوك. مو معقول، شو حقير. ما في داعي للغلط. أنا إنسان عملي وبحب أحصل على اللي بدي إياه، وعم أقدم لك صفقة كتير مريحة. بدي أقضي معك يوم. لاحظي إنه طلباتي قلت للنص وماني مطالبك بأكتر من هيك، ووقتها رح أترك أخوك. ليش عم تطلعي فيني هيك؟ لا تكوني خايفة تحبيني بعد هالليلة وتتعلقي فيني وتحبيني. بجوز معك حق. موافقة. رح نفذ طلبك. أول شي لازم أتأكد من شغلة صغيرة. من شو؟ شو هي؟ بدي شوف أخي بعيوني. فيك تنفذ لي طلبي؟ وبعدها أكيد بعمل كل شي عم تطلبه وبدون ما أعارض عشي. طبعاً أولغا سافيليفنا. ماريا؟ أنا وأكيم بروكلوفيتش طالعين. إذا حدا سأل عني قلي له إني معه. خلينا نروح. يلا. يلا نزيل. مسك الحصان انت. بروخر خدو. تحرك. يلا تحرك. تفضل. عفوا سيدي. يا أهلين مرحبا. وسهلين. يلا امشي. دخول. أهلا فيك. استلم هالمجرم. وشه مو غريب علي. شو تهمته هذا كمان؟ باع حاله للأتراك وباع حرس الحدود. خاين ولازم يموت. كان عم يتنصت على أحاديث حراس الحدود، والناس اللي عم تجي على الفندق كمان كان يراقبهم ويخبر الأتراك بدورياتنا على أي طرقات عم تنتشر، وصاروا يعرفوا كل تحركاتنا ويهربوا بالطرق المعاكسة. كانوا بدهم يقوسوني قدام عيون مرتي وبنتي. ايه هذا الطبيعي. يعني كنت عم تعطي الأتراك معلومات مقابل المصاري ولا بس لأنه ما عندك أخلاق؟ يعني علي ديون، وإجا اليوم واحد من المحكمة لياخد أملاكي. طيب قل لي هلأ، مو بسبب معلوماتك للأتراك صار في جرايم قتل وسرقة بالمنطقة؟ شو عم تقول؟ هذا الحكي مو صح. ليش عم ترجف هيك؟ لأنه عم يكذب. شكرا كتير شباب، موضوعه صار عنا. هلا عرفت الزلم اللي انقتل عندك بالفندق. انت بتعرف مين اللي قتله وتسترت عليه؟ لا أبدا، البنت هي اللي قتلته يا سيدي، اللي كانت معه. شو بحلف لك إنه البنت اللي معه هي اللي قتلته يا سيدي، صدقني. ليش انت شفتها إنه هي اللي قتلته؟ بس رح نزلك على الزنزانة مشان تفكر وتخبرني شو عندك. يا حارس خدوه لتحت. بخصوص انه باعنا للاتراك، فهي الشغله صارت بايد الشرطه وما دخلنا فيها، بس انه يطلع هو ورا جرائم القتل والسرقه. هلا بحقه معه واكيد رح يعترف. هذا واحد خاين وجبان ورح يتحاسب على كل شيء. زعيم نحن لازم نرجع العرباية والحصان.
ما في مشكلة منرجعهم. فيدا، روقي انت مو خايفة على حياة اخوكي؟ روحوا بدوني. وانت زعيم؟ اعملكم روحوا هلا. طيب ماشي. وقف عندك. شو هالصدفة الحلوة يا ماريسا؟ نهارك سعيد. ايه طمنيني عليكي يا بنتي. مو منيحة أبدا. انتي لوين رايحة؟ قولي لي شو عندك؟ ولا شي، طلعت شوي من الضيعة على شم هوا. ايه كتير منيح. أنا كنت عنكم بالضيعة. وين راحت زويا؟ كأني ما شفتها هنيك. زويا؟ ايه هي البنت الشقرة يلي بتقربكن. ما عاد شفت عنكن. سافرت شي؟ ايه رجعت على بيتها بألتاي. كيف يعني ألتاي؟ مو انتي قلتي إنها من القوقاز؟ إيه وين المشكلة؟ كلهم فيهم جبال، عادي إذا خربطت. ايه صحيح. بس أنا حاسك مزعوجة. مزاجك معكر وعيونك تعبانة. في شي؟ لا تخبي عني، احكي لي. مثل كل مرة، بدل ما أصلح أخطائي بساوي غلط جديد. تعرفي شو؟ تعالي اطلعي. يلا اطلعي معي، بنحكي بالطريق. يلا امشي على مهلك. منيح. يلا تحرك بسرعة. روح. يلا احكي لي لشوف. أنت فيودور؟ ايه ساعد أولغا. سامعني، هي واقعة بمصيبة. أكيم أخذها لتلتقي بأخوها، بس أنا حاسة إنه هاد فخ. شو جاب اخوها؟ هو برا المدينة. بس أكيم خطفه وعم بيهددها إنه يقتله إذا ما بترضى إنها تصير. بتعرفي لوين اخذها؟ ما سمعت شي. لاقيها لو سمحت. ماشي بس وطي صوتك. يعطيكم العافية. جاية لشوف قبل ميت بك في موضوع ضروري. أنا بكون ليديا بوفشونكينا. يوسف. اسمعني منيح، بدي أطلب منك طلب مهم، وهالشي لازم يكون بعيد عن أبوك وما رح تفشلني. أنا تحت أمرك يا بيك. بتدور بالقصر على أنو شورفان. هذا الخادم تبع أيدن بيك، بيعرف كتير شغلات ولازم يموت. فهمت؟ ساعده لو سمحت. الحرس كانوا رح يقوسوه قدامي. يمكن هو غلطان، بس هو بيضل أبي وحبيبي وما بيقدر يقضي باقي حياته بالسجن. صحته ما بتسمح. روقي واهدي شوي، كرمال عيونك رح طلعوا من هنيك. شكرا كتير لإلك. شكرا كتير.
بدك تقتلني ما هيك؟ مفكرني ماني متوقع تعملوها؟ أنا توقعتها من أول ما أجيت على القصر. ليش انت شو عرفك فيني؟ لا غلطان. الحياة علمتني كون حذر واتذكر التفاصيل. أنت أوسيب الروسي، يلا اعترف، كم واحد صرت قاتل كرماله لهاد الواطي؟ ما قتلت حدا بالمرة. عم تكذب. لا. وهلأ خليك متذكر، إذا بيصر لي شي بسببك مصطفى بيك رح توصله رسالة حيكون فيها كل الأسرار اللي رح يعرف منا شغلات كتيرة. روح قل له هيك للي بعتك. يلا نلع، ولا تخليني اشوف وشك مرة تانية. حلنا عني، خليني نام. وينه أكيم؟ ما بعرف وينه، بحلف لك. عم اسألك لتاني مرة وينه؟ قول. هو ما بيقعد بمحل واحد، يعني على طول بيغير مكانه. صدقني. وين كان آخر مرة؟ بشارع بدافالينا. إذا عم تكذب يا ويلك. لا. تفضلي. هو هون. تفضلي حبيبتي، فوتي لجوا. إيليا؟ إيلوشا؟ إيليا مو هون. لا، وما كان هون أبداً. أنت ضحكت علي؟ أنت بتعرفي كيف بيجيبوا العصفور على القفص؟ بيضحكوا عليه.